عسلامة خويا. خلي نفهموا الحكاية. قبل ما نصوروا قلت لي من عام 2008 وانت تبات في الشارع. من 2008 وانا نبات في الشارع. شنو اللي يخليك يوصلك انك تبات في الشارع؟ مرت بابا هي لزتني نبات في الشارع، وهي لزتني حالتي هاك. شنو السبب اللي يخلي حد يطرد ولده؟ جراير مرت البو. جراير مرت البو هي اللي غزت البابا، قالت له يا انا ولا ولدك. هي مازالت فرحانة بروحها، تحب تعيش هي وياه. يا اخي عشت هكا، طردتني من الدار، انا كسبت طفل البرك، عملت هكا طردتني من الدار. من وقتاش بدات الحكاية؟ من 2008. شنو السبب اللي خلاها طردك؟ يحب هي تاخذ راحتها في الدار وكل شيء في الدار. مشيتش المنظمات في تونس لهنا يعاونوك حاجة؟ مشيت للناس الكل، باهي باهي خلي صوتك خلي صوتك، ما عاوني حتى واحد. شوفني وين نبات في الليل مخك يقف، تقول هذا عبد بايت هكا ومراة وخوها. وين تبات سامحني؟ وين المسرح البلدي ولا وين البنك وين تبي، تلقانا بايتين غادي. تباتوا groupe مع بعضكم ولا واحد؟ انا ومراة وراجلها. وزارة الشؤون الاجتماعية وين من هذا الكل؟ ما يلوجوش عليك، زعما كان في اللي يجيو من برا ذوكم يبيتوهم في الوتلة ويبيتوهم، ونحن لا يا خويا. نحن شعب تونس حشك كلاب في الشارع، نباتوا على الكرذونة، نهار نتعشاو نهار ما نتعشاوش. الحاكم ديما يمزبل فينا. شنو الحاجات اللي صارت لك في الشارع مؤلمة شوية وعملت لك حتى ذكريات خايبة معناها؟ حبس، شديت الحبس. من وقتاش شديت الحبس؟ ما عنديش برشا، مازلت كي خرجت شديت 15 يوم. علاش شنو السبب؟ نحن راقدين وواحد سكران تجلط، كلمة ساب لي يومي، وانا وامي ميتة ما نحبش شكون يسبها لي، ضربت مشى شكي، يا اخي توقفت 15 يوم. سامحني توا كيفاش عايش؟ شنو الحاجات اللي علاش ما شفتش خدمة مثلا ولا تصرف؟ نمشي له نكلمه على خدمة يقول لي بطاقة تعريف، وانا بطاقة تعريفي ضايعة من 2008. من 2008 ما عندكش بطاقة تعريف؟ من 2008 وانا ما عنديش بطاقة تعريف. مشيت شي المركز على الأقل شفت حل؟ مشيت المراكز الكل، اللي يقول لي جيب شهادة سكنة، شهادة سكنة، ولا ورقة ماء ولا وضوء. شفت شي حل مع داركم؟ حل مع دارنا بابا 20 مرة نمشي له، يقول لي انساها الدار، مرتي تحب هكا انساها. ايش عامل في الماكلة؟ ايش عامل في الماكلة؟ والله ساعات ناكلو ساعات ما ناكلوش. مراكز رعاية مشيت لهمش؟ فما مراكز نتاع رعاية تنجم تجي تسكن فيها. ثم مراكز رعاية يجيو يطلوا علينا لهنا، وثم يقول لك كبرت في العمر ما نجمش نتلاقى بيك. ثم 20 واحد يجي يبدا يطل عليك لهنا وما ثم حد شيء. دولة وين في هذا الكل؟ خلي عباد في الشارع عليه. دولة راقدة صح. دولة راقدة. كان جا واحد يحس في البرد اللي في الليل، كان جا واحد يحس في البرد في الليل هذا كيف نبداو نقرحوا، واليوم الصباح زاد تجي البلدية تهز لك دبشك، يجيبها الحاكم يهزك دبشك. هذا بلاد بالله، واحد يبات يزي يبات في الشارع، زاد تهزلو دبشو ما تجيش، راهو حتى ربي ما قالش بيه. سامحني، من 2008 وانت في الشارع. من 2008 في الشارع. شنو هو اللي يخليك تبقى في الشارع؟ علاش ما تشوفش خدمة؟ لوجت على خدمة، لوجت درت ساقين حفيت. اللي نمشي له يقول لي بطاقة تعريف، بطاقة تعريف. وانا عندي شهادة électricien bâtiment. bâtiment نعمل الضوء تاع bâtiment، نعمل الضوء تاع العمارات. ما فما حتى حد سخف عليك، هزك، ربما يصرف عليك ولا؟ عندي واحد برك، واحد اسمه موني سيدي حسين، هزني اموره تعبة شوية، عملت هكا بعد من بحذاه، دخلني داره ودخلني بحذا مرته وولاده بناته، عملت هكا نغزر ظروفه بدأت تتعب، عملت هكا خرجت. يعني نجم نقولوا عملت حتى كرامة لروحك، لقيته هو تعب ظروفه خرجت. تحيا تونس. نغزر له كيف اموره تعبة وعنده 4 بنات، عملت هكا هزيت روحي وخرجت. توا شنو تعمل؟ لما الدبوزة باش نجم ناكل. ناكل لما الدبوزة باش نجم ناكل. يعني الطريقة الوحيدة انك باش تعيش تمشي تلم الدبابز بلاستيك. هذاك حل، لما البلاستيك، لما شوية boîte، شوية خبز نهز نبيع. وانا البيت انا ومرتي وين مسرح البلدي. حتى مرتك معناها تبات معاك في المسرح البلدي؟ وكان تحب تو تمشي وتصوروها تو. لا المفروض صديقي تمشي لوزارة الشؤون الاجتماعية. مشيت الناس الكل خويا. مشيت الناس الكل، ثماش واحد مشيتلوش. ثماش باب ما دقيتش عليه. على الأقل مشيتش لوزارة المرأة، على الأقل مرتك نجموا يعاونوها. مشيت. بها نعاونوك نعاونوك ثم شيء. التو. كلمة الختام، شنو المفروض توا نعملوه؟ وكيفاش إذا كان فما شكون يحب يعاونك كيفاش ينجمون يلقاك؟ وين المسرح البلدي؟ وين المسرح البلدي؟ ولا وين بنك TP؟ déjà قبيلك انتوما جيتوا صورتوا بحذاها، صورتوها. المشكل توا اللي هما كثروا، سامحني كيفاش نفرقوا بين الشخص المستحق بالحق والشخص اللي ماهوش مستحق؟ اجي خويا شوفوني وتلقاو نستحق انا ومرتي نستحق كل شيء. و déjà انتوما توا صورتوا مرتي قبيلك شوية لقيتوها وين مسرح بلدي راقد. donc ما عندكمش صغار؟ كانت تعيش كان انت ومرتك؟ انا وبرك، انا ومرتي. فماش numéro téléphone حاجة ينجموا يعاونوا؟ تليفوني مازال تسرق. نحب الناس الكل اللي باش يعاوني وين المسرح بلدي ولا وين بنك TP. ولا عندي numéro مرتي. اللي هو 50 6 9 6 3 3 6.